الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم بسلسلتنا حديثنا اليوم عن الطهارة، نسمع فيها عن الوضوء، ما هو ثواب الوضوء وإسباغه. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما من أحد يسلم علي إلا رد الله إلي روحي حتى أرد عليه السلام. رواه أحمد وأبو داود. وهناك حديث آخر وعن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: حيثما كنتم فصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني. رواه الطبراني. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أحبتي في الله، الطهارة هي من الأعمال التي تدخلك الجنة. تعالوا بنا نسمع فضل الطهارة. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. قال الله تعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. تعالوا بنا نتوجه إلى أحاديث الكريمة التي ترغبنا إلى الطهارة، إلى الوضوء. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو مع آخر قطر الماء. فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء. فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. الوضوء يبعدك عن المعاصي، يطهرك عن المعاصي. رواه مسلم.
وعن عبد الله السنابحي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا توضأ العبد فمضمض خرجت الخطايا من فيه، فإذا استنثر خرجت الخطايا من أنفه، فإذا غسل وجهه خرجت الخطايا من وجهه حتى يخرج من تحت أشفار عينيه، فإذا غسل يديه خرجت الخطايا من يديه حتى تخرج من تحت أظفار يديه، فإذا مسح رأسه خرجت الخطايا من رأسه حتى تخرج من أذنيه، فإذا غسل رجليه خرجت الخطايا من رجليه حتى تخرج من تحت أظفار رجليه، ثم كان مشيه إلى المسجد وصلاته نافلة. رواه النسائي. إلى الآن لم نصلي، الآن توضأنا، خرجت الخطايا من فينا، من يدينا، من وجهنا، من رجلينا، من رأسنا. سبحان الله. حضرنا في حضرة الإلهية، حضرنا المسجد، الحمد لله، طاهرا عن المعاصي. العلماء يقول، رواه مسلم في حديث طويل عن عمرو بن عبسة نحوه، وزاد في آخره: فإن هو قام فصلى فحمد الله وأثنى عليه ومجده بالذي هو أهله وفرغ قلبه لله تعالى إلا انصرف من خطيئته كيوم ولدته أمه. سبحان الله. عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل قام إلى وضوء يريد الصلاة ثم غسل كفيه نزلت كل خطيئة من كفيه مع أول قطرة، فإذا مضمض واستنشق واستنثر نزلت كل خطيئة من لسانه وشفتيه من أول قطرة، فإذا غسل وجهه نزلت كل خطيئة من سمعه وبصره مع أول قطرة، فإذا غسل يديه إلى المرفقين ورجليه إلى الكعبين سلم من كل ذنب وخرج كهيئته يوم ولدته أمه. قال: فإذا قام إلى الصلاة رفع الله درجته وإن قعد سالما. وفي رواية له: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من توضأ فأسبغ الوضوء وغسل يديه ووجهه ومسح على رأسه وأذنيه ثم قام إلى صلاة مفروضة غفر له في ذلك اليوم ما مشت إليه رجلاه وقبضت عليه يداه وسمعت إليه أذناه ونظرت إليه عيناه وحدث به نفسه من سوء. ثم قال: والله لقد سمعت من نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم ما لا أحصيه. سبحان الله. أخي المسلم، كم من الفضائل للوضوء. المؤمن حريص الحسنات، ينبغي لنا أن نحافظ على الطهارة، على الوضوء. إذا يبطل الوضوء علينا أن نبادر إلى الوضوء. وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره. وفي رواية أن عثمان رضي الله تعالى عنه توضأ ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم توضأ مثل وضوئي هذا، ثم قال:
من توضأ هكذا غفر له ما تقدم من ذنبه وكانت صلاته ومشيه إلى المسجد نافلة. سبحان الله. بكل خطوة حسنة. أنت توضأت في بيتك وتوجهت إلى المسجد، كم تخطو خطوة؟ بكل خطوة حسنة. رواه مسلم ولفظه. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما من امرئ يتوضأ فيحسن وضوءه ثم يصلي الصلاة إلا غفر له ما بينه وبين الصلاة الأخرى حتى يصليها. وفي لفظ للنسائي: من أتم الوضوء كما أمره الله عز وجل فالصلوات كفارة لما بينهن. عن حمران رضي الله تعالى عنه قال: دعا عثمان رضي الله تعالى عنه بوضوء وهو يريد الخروج في ليلة باردة، فجئته بماء فغسل وجهه ويديه، فقلت: حسبك والليلة شديدة البرد. فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا يسبغ عبد الوضوء إلا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. وطبعا كما معلوم لديكم هنا المراد بالذنب الذنب الصغير ليس كبير. قوله دعا بوضوء، وضوء ما معنى وضوء؟ هناك وضوء وهناك وضوء. المراد به الماء الذي يتوضأ به، والإسباغ هو الزيادة على القدر الواجب أو إتمامه. إنما تغسل يديك ليس إلى المرفقين، الإسباغ إلى هنا. وعلى حسب القياس إنما تغسل رجليك تغسل ما زاد قدره. فماذا علمنا؟ الإسباغ هو الزيادة على القدر الواجب أو إتمامه وإفادة الماء عليه. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما في قصة جبريل عليه السلام وسؤاله النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم عن الإسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتحج وتعتمر وتغتسل من الجنابة وأن تتم الوضوء وتصوم رمضان. قال: فإذا فعلت ذلك فأنا مسلم؟ قال: نعم. رواه ابن خزيمة. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتى المقبرة فقال: السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون وددت أن قد رأينا إخواننا. سبحان الله. من هذا الحديث تعلمنا عندما نحضر مقبرة نسلم على أهل القبور كما سلم عليهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: السلام عليكم دار قوم مؤمنين. أو هناك ألفاظ أخرى أيضا توجد في كتب الأحاديث: السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم وأنتم سلفنا ونحن بالأثر. نعم. ماذا قال؟ وددت أن قد رأينا إخواننا. قالوا: أولسنا إخوانك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: أنتم أصحابي وإخواننا الذين لم يأتوا بعد. قالوا: كيف تعرف من لم يأتي بعد من أمتك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: أرأيت
لو أن رجلا له خيل غر محجلة بين ظهري خيل دهم بهم ألا يعرف خيله؟ قالوا بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فإنهم يأتون غرا محجلين من الوضوء وأنا فرطهم على الحوض. الله أكبر. اللهم ارزقنا توفيقا وسعادة أن نحضر عند حوضة النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. رواه مسلم. الغرة بياض في وجه الفرس، والتحجيل بياض في قوائمه، وذلك مما يكسبه حسنا وجمالا. فشبه النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم النور الذي يكون يوم القيامة في أعضاء الوضوء بالغرة والتحجيل، ليفهم أن هذا البياض في أعضاء الإنسان مما يزينه أو يزينه لا مما يشينه أو يشينه. وقريب من هذا قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء. وعنه رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. رواه البخاري ومسلم. وعنه رضي الله تعالى عنه قال سمعت خليلي صلى الله عليه وآله وسلم يقول تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء إن الحلية تبلغ مواضع الطهور. الحلية ما هي؟ تعالوا بنا نخبركم عن الحلية. الحلية ما يحلى به أهل الجنة في الجنة من الأساور ونحوها. أخي المسلم، أحبتي في الله، هناك يأتي موسم الشتاء، فصل الشتاء، هناك يكون شاق علينا أن نتوضأ عندما يبطل الوضوء، أو عند الصلاة أيضا نكسل ونغفل. تعالوا بنا نسمعكم عن ثواب من أسبغ الوضوء في البرد الشديد وهو يشق عليه. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال إسباغ الوضوء على مكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فضلكم الرباط. رواه مسلم. شارح الحديث يقول المراد بالمكاره، سمعنا لفظ المكاره، تعالوا بنا نسمع ونفهم ما هو معنى المكاره. المراد بالمكاره البرد الشديد أو المرض الذي يكسل صاحبه عن الحركة ونحو ذلك من الحالات التي يشق على الإنسان الوضوء فيها. ولما كان المواظب على هذه الأفعال المذكورة متوقعا بها غفران ذنوبه وزيادة حسناته ودخوله الجنة، شبه النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم بالمرابط، يعني بالرباط الذي هو في نحر العدو، يتوقع برباطه الشهادة والغفران. وقال بعضهم إنما سميت هذه الأفعال رباطا لأنها تربط صاحبها أي تكفه عن المعاصي والماثم أو والمآثم، والله أعلم. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويكفر به الذنوب؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال إسباغ الوضوء على المكروهات وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة. رواه ابن حبان.
وعن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال ان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم قال اسباغ الوضوء علی المکارہ وکثرة الخطى الى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة يغسل الخطايا غسلا. سبحان اللہ. احبتی فی اللہ، لماذا نكسل في الوضوء؟ لماذا نكسل في الذهاب إلى المسجد، إلى التوجه؟ لماذا نكسل في التوجه إلى المسجد؟ بكل خطوة حسنة، في انتظار الصلاة حسنة، في الوضوء حسنة، وفي الصلاة حسنة. أحبتي في الله، فضيلة العلامة الداعية الكبير الشيخ محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى قام في هذا الزمن المملوء بالفتن والأقدار بإعداد مجموعة من الأسئلة تجمع بين الشريعة والطريقة والأعمال الصالحة، وقدم إلينا 72 جائزة من جوائز المدينة بصورة أسئلة، وذكرت في نهاية هذا الكتيب كيفية العمل بها. هذه هي جوائز المدينة. أحبتي في الله، نحن نسمع عن الأعمال التي تدخل الجنة. هذه جوائز المدينة. عندما نقرأ أو نطالع أو نراجع نفهم نعم ونقول نعم مباشرة، هذه جوائز المدينة تدخلنا الجنة. هناك 72 جائزة، منها كما نسمع عن ثواب الوضوء وإسباغه. كتب الشيخ سؤالا واحدا عن الوضوء أو عن الطهارة، ما هي؟ هل حرصت أن تكون على طهارة طوال اليوم؟ إذا نملأ هذه الكتيب كل يوم إن شاء الله تعالى نتعود على الوضوء، على إسباغه، وعلى انتظار الصلاة، وكثير من الأشياء. هذه جوائز المدينة. قرأت منها فقط سؤالا واحدا، وهناك 72 جائزة. إليكم حديث عن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من أسبغ الوضوء في البرد الشديد كان له من الأجر كفلان. قوله كفلان معناه نصيبان، ويأتي في باب المشي إلى المساجد وفي انتظار الصلاة أحاديث أخرى إن شاء الله تعالى. أحبتي في الله، شاهدوا قناة مدني وبادروا إلى الأعمال الصالحة، وسافروا مع قافلة المدينة للدعاة إلى الله تعالى لمركز الدعوة الإسلامية. إن شاء الله تعالى تتعودون على الوضوء، على الطهارة، على انتظار الصلاة، على الصلاة، على النوافل، على الصلاة على النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. آمين بجاه النبي الأمين صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.